اجيو تشوفوا معايا منتجات باقل من 30 درهم، تركيبتها امنه وموجودة في اي بلاصه. نبداو بمرطب ديال بلونتيل، هذا ديال اركان، زوين، التركيبة ديالو مزيانه، راكم عارفين وعندي كيدير 16 درهم، وتا ديال الكوكو ديالو زوين، غير هو راه بالنسبة للناس البشرة ديالهم جافة بزاف راه الترطيب ديالو خفيف. Le Petit Marseillais عندهم هاد المرطب ديال اليدين بالنسبة لدابا رمضان وغسيل المواعن وداكشي، كيدير 34 درهم، زوين وكيرطب مزيان. Garnier l'eau micellaire ديالهم المعروف، راكم عارفين شحال مرة دوزتو، زوين كيحيد، ولكن غير ال rose والخضر هما اللي مزيانين. Sanex عندهم les gels douche ديالهم، ديما كنقولها لكم، zéro sulfate، zéro savon، كلهم زوينين وكيديروا غير 23 درهم. هادو ديال فينيس، هادو راكم عارفين ديما كناخذهم مزيانين. هادو ديال بيكتا هما هي زوينين، ولكن هادوك الثلاثة ديال فينيس راه خايبين. حتى انا فاش شريتهم واحد البنت قالت لي راه ما غيعجبوكش، وفعلا حالتهم غير الضياع ديال الفلوس. Garnier خرجوا هاد الماسكات ديال تحت العينين، كلهم زوينين، التركيبة ديالهم مزيانه. هذا ديال ال hyaluronic acid، ديال النياسيناميد، والاخر ديال vitamine C. المهم كلهم التركيبة ديالهم زوينه. بالنسبة للبنات اللي كيعجبوهم يشريوهم كيديروا 30 درهم، ولكن غير ما تسناوش منهم انهم غيحيدوا لكم les cernes، يعني هما غير كيرطبوا وكيعطيو واحد النضارة وصافي. واذا بغيتوا الجزء الثاني ديال.